السلام لك يا مريم يا والدة يا أم الله القدوس. السلام لك يا مريم يا أم الله القدوس. السلام لك يا مريم يا بكر بتول وعروس أم الله القدوس. سلام لك يا سلام لك يا حرنا ورقوس تضمع يا جبريل تسمع يا ملعود تسمع يا جبريل تسمع كانشي ميولده ونو كبر يتمسكنه بسبعي بمدر مستيرو حياله يرقعل يسفان كانشي بقريهن ما نشكموا